الفرص على حساب يعني التصور الجديد والمعلومات. المباراة غتكون في 24، غتجيب الحد وما غتلعبش البطولة نهاية الاسبوع الاخر. دير la mise à jour. دير la mise à jour. لا، 24 جاب اثنين، غتكون 23 هو الحد. بين 23 4 يقولوا deux mises à jour. الا كانت 24 اذا اثنين. غتكون حتى الماس، حتى الماس والوداد، حتى الماس جاب والوداد كاين اثنين. ال mise à jour اثنين ديالها. ولا الحد؟ لا، 24. اثنين، 24 اثنين. donc لان غيلعبوا راس السنة هو le 31 الحد. لان الرجاء غيلعبوا بركان 24. 24 اثنين. ومن بعد تلعب الدورة في 3، ياك؟ في 3. 3 و7. ومن بعد الديربي غيكون في 3 على حساب لا، يعني 28. بين 28، تلعب دوره في 28. 28. 24، وكاين الدورة 28. 13. دوره 13 في 28. 28. 28، والدوره 14 اللي فيها الدوري غتبدا في le le 3. كتبها امين صديق، كتب كتب باش ما يكونوش. على حساب التصور، حنا دائما كنقول حسب لا لا، هذه التصور. اخبار من عند العصبه، هذه اخبار من عند العصبه. والدوره 15 غتلعب في le 7 جونفي، يعني aller غيسالي في 7 هذا الا كانوا جونفي. اللعابه ما هش عاوتاني الركراكي ثلاثة اللعابه الوداد وما هذا دابا هو حنا كنقولوا هذا تصور حطاتو البرمجه، ولكن أنا ما تنقولش غتسنى. الركراكي ما تهزهمش، شغلك هذاك، هز اللي بغيتي. وغتسنى هز شنو خمسة دي مرباح، شغلك هذاك، ما بعيد عليا. القانون كيخول الناس. بعيد عليا هادشي، انا بعيد عليا، ماشي شغلي. شكون غيدي؟ لا. الركراكي اللي مشى الله يعاونو، الله حنا يسهل. كنتكلموا غير على التصور كيفاش كاين. 24 بركان الرجاء، الدورة 13 في 28، الدورة 14 في le 3. ملي كنقول le 3 يعني تقدر le 3 le 4، والدوره يعني الاخيرة اللي هي الدورة 15. 15 في le 6. وتما غيتفتح الميركاتو. انا تعطيك المعلومة اللي هنا كان السي بالقشور كيفكر ما يتفتحش. اللي فهمت هو ان جميع الفرق تقول ليه لا، فتح لي الميركاتو غنحلوا المشاكل ديالنا. لا، ما فهم انا. حنا كنتسناو الوثيقة اللي غتخرج، غنشوفوا شحال من فريق من هذا وشحال خصهم يخلصوا ديال التعاقد النزاعات باش نعرفوا شكون اللي قادر بعدا واللي ما قادرش. هذه انه الميركاتو. مع البرنامج انا كنهز التليفون تنهضروا مع جميع المسؤولين. علاش؟ باش نديروا des rendez-vous، نحاولوا دابا باش نديروا حلقات. فتخيل بانه ما تيهضر معك حتى واحد على استراتيجية وكذا بدا العام، ولا كيهضر معك على الميركاتو. يعني ناس داخله في المنطق ديال السوق، خصني ندير الميركاتو باش نسكت الجمهور et cetera. دابا حتى في طنجه كنشوفهم كيديروا مثلا الجماهير وبعض الصفحات اللي هي كنعرفها عندها علاقة بالمكتب، اللعابه ما تتخلصوش، تيقول والله الا هذا اللاعب خصو يجي وهذا وغنهضروا معاه. كاين ترويج ديال هذا الشيء هذا للاسف، مع انه championnat.